شقالكم كان نعملوا مع بعضنا الحلو جديد متاع سنين اللي خرج tendance، اللي هو الفستقة. اجا نشوفوا طريقته مع بعضنا. اول حاجة خديت 100 غرام ال chocolat blanc، ذوبت على bain-marie، وخديت 100 غرام من ال pâte pistache. هو من المستحسن تخلطوا pistache و amande، خاطر l'amande يفوح برشا ال pistache ويرد مطعمه ابن. donc المستحسن تعملوا 70 غرام pâte pistache و30 غرام pâte amande، mais انا ما عنديش، حطيت 100 غرام كاملة pâte pistache وحطيتها في الفريجيدير ساعتين ونص 3 سوايع لين تشد روحها كيما قاعدين تشوفوا، باش نجمو نخدمو بها. déjà هي من بعد باش تزيد تيبس. وهنا خذيت مغرفه وشوية من الجلوكوز، حطيته زاد هو على bain-marie شويه، مش برشا. حطيت له 50 غرام pistache concassée وخلطتهم كيما قاعدين تشوفوا. لازم القوام نتاعو يبدا شاد روحه باش نجمو نخدمو بيه. من بعد ناخذ les coques chocolat blanc اللي تبيعوا حاضرين، وباصغر مغرفه عندكم عبيوهم. حاولوا ما تعديوش على جناب، خليو الجناب ديما نضاف. اما l'étape الاولى تعبيو les coques نتاعكم الكل وحطوا بحذكم منديله مبلوله باش تمسحوا فيها يديكم، خاطرهم لونهم ابيض وفيسع فيسع ما تجي فيهم ال taches. وفي l'étape الثانية نكعبروا كعبوره صغيرة من ال pistache concassée والجلوكوز ونحطوها كيما كيكا، ومن بعد نسكروا les coques على بعضهم، وهما بالجلوكوز وبالشوكولا كي تيبس تو يشدوا في بعضهم. والكميات اللي عطيتهم لكم يعملوا 28 كعبة بالضبط. مزيانة برشا وبنينة وتزين طبق حلو العيد. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير.